تنظيف عميق، ترطيب عالي، تبييض للبشرة، مرونة للجلد، تقليل نمو الشعر، وتقشير طبيعي مع إزالة الجلد الميت. كل ده موجود في منتج طبيعي 100% اورجانيك، بيحتوي على زيت الخروع، زيت الزيتون، خلاصة العرق سوس، زيت السعد، وحبيبات نوى المشمش الطبيعية. تركيبة جديدة من تركيبات معمل الكيميائي لكل مصنع أو مستخدم بيدور على منتج عالي الجودة. بعد الفاصل معانا الصابون المغربي، طريقة عمله بالتفصيل، ولو حابب تاخد المنتج ده بالك على التعبئة على طول أو عبوات جاهزة، تواصل معنا على الأرقام الموجودة في وصف الفيديو. بالعلم حياتك أسهل، قناة معمل الكيميائي على يوتيوب، الكيمياء ببساطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بعد الفاصل علشان نصنع الصابون المغربي لتقشير البشرة، تفتيح البشرة، بيقلل كمان نمو الشعر. المكونات بتاعتنا هتظهر حالا على الشاشة دلوقتي، مكونة من مية 76 جرام، وبوتاسيوم هيدروكسيد الفليك 40 جرام، والزيوت بتاعتي منقسمة لزيت زيتون 150 جرام وزيت خروع 50 جرام. وهستخدم اسينشال اويل متاح في شركة الكيميائي وهو ريحان لافندر. هضيف 10 جرام على التركيبه بتاعتي كلها. مستخدم اضافات زي الاس ال ستابلايزر 20 جرام، وبودره مشمش عشان السكراب 15 جرام، وخلاصه عرق سوس عشان التفتيح 30 جرام، وزيت سعد علشان يقلل نمو الشعر 10 جرام. هنبدا الشغل بتاعنا على طول، وهو ان انا هجهز الزيوت بتاعتي واحطها في حمام مائي. عندي زيت الخروع 50 جرام، زيت الزيتون 150 جرام، احطهم في حمام مائي واستنى لحد ما ارفع درجه الحراره بتاعتهم لحد 60. هبدا اجهز محلول البوتاسيوم هيدروكسيد. انا عندي الميه بتاعتي 76 جرام والبوتاسيوم هيدروكسيد 40 جرام. ده بوتاسيوم هيدروكسيد قشور. اجيب الميه الاول وبعد كده احط عليها البوتاسيوم هيدروكسيد. خلي بالي ان التفاعل ده بينتج منه حراره وابخره. كده اكتمل ذوبان البوتاسيوم هيدروكسيد في قلب الميه. درجة حرارة الزيت عدت عندي ال 50 درجة مئوية. هبدأ أضيف محلول البوتاسيوم هيدروكسيد على الزيوت واحدة واحدة كده مع التقليب. كده ضفت كل محلول البوتاسيوم هيدروكسيد. بعد كده أبدأ أضرب كويس بالهاند بلندر. اول ما احس ان التركيبه بدات تتقل معايا شويه، ابدا اضيف السوبر فات بتاعي وهو زيت السعد 10 جرام. اقلب تاني كويس. مفترض ان التقليب يفضل شغال على درجة الحرارة العالية دي لحد ما يوصل معايا لقوام شبه الفازلين كده، وفي نفس الوقت يكون شفاف. لكن هو دلوقتي لسه عايز يفضل يتصبن مع التقليب تاني. لكن هو لسه عايز يتصبن، يعني عايز حرارة وتقليب. فهنسيبه كده لمدة نص ساعة ونرجع تاني نشوف الشكل بعد نص ساعة هيكون عامل ازاي. رجعنا تقريبا بعد نص ساعة وده شكل الصابون. طبعا خلال النص ساعة ده احنا شغالين تقليب سواء كان بالهاند بلندر او بالسباتولا لحد ما بقى قوامه شحمي كده واقرب جدا لان هو يكون شفاف. هبدأ بقى أضيف الإضافات بتاعتي. طبعا هو سخن لسه درجة الحرارة عالية فيه، لكن هنبدأ نضيف الإضافات بتاعتنا. هنضيف الاستابلايزر ده عشان يديني فوم أكتر على الجلد، يحافظ على الفوم وفي نفس الوقت يدي نعومة وترطيب، عشان كمان يديني المطة اللي أنا عايزها بتاعت الصابون. شايفين الصابون بقى عامل ازاي؟ بيمط ازاي؟ دي تركايه كده بقى من الصابون المغربي اللي بيبقى موجود في السوق، وبيستخدموا له شموع وبيستخدموا له حاجات غاليه جدا. لا، احنا ممكن بالاس ال ستابلايزر خلوا فيه الصابون المغربي ويديني الافكت ده زي ما انتم شايفين كده.
طبعا لسه سخن، يعني لما هيبرد هنشوف شكله هيكون عامل ازاي. لحد هنا ده صابون مغربي كويس جدا اللي هو بيتساب على الجلد وبعد كده يرجع يتغسل عادي. الاضافات اللي هنضيفها كلها اضافات لاستخدام تاني، زي ان انا هضيف مثلا بودره المشمش علشان اعمل سكراب للبشره، ازاله الجلد الميت وتجديد البشره وتنظيف اعمق وكده. يعني ممكن اضيف دلوقتي كده بودره المشمش. طبعا دي بودره مشمش متعقمه، يعني معموله على النار متعقمه ومنخوله، وبعد كده اضيفها على الصابون بتاعي. هضيف خلاصة العرق سوس عشان التبييض. بدأ يجمد جدا. فين طبعا بعمل ازاي؟ ابدأ استخدم الاسباتولا الستانلس، موجودة برضو في سوق الكيميائي، عشان اعرف اقلب كويس. بعد كده اضيف الاسينشال اويل بتاعي، ده ريحان لافندر اسينشال اويل موجود في السوق الكيميائي. انا هضيف منه فقط 10 جرام. اللي شايف ان الريحة عايز يزودها اكتر من كده يقدر يزودها بدون مشكلة. الريحة رائعة جدا. تعالوا بقى اوريكم بعمل ازاي. ده كده شكل الصابون بعد ما خلص. اللي عايز يزود اللون الاسود شويه ممكن يضيف فحم نشط عشان يغمق اللون شويه. طبعا بنأكد ان الزيتون لازم يكون زيت بكر، ما يكونش ريفايند، نسبه الحموضه فيه يعني تكون عاليه. نبدأ نشوف بقى كده الروه بتاعته عامله ازاي. ده كده روة الصابون، روة ثابتة، وهتلاقوا الاحساس بتاعه مختلف تماما عن اي صابون مغربي موجود في السوق، علشان وجود الاس ال ستابلايزر اللي بتديني حمايه للجلد وترطيب من القلويه العاليه للصابون المغربي. تركيبه جميله جدا، اتمنى انتوا تجربوها وتقولوا لنا رايكم فيها ايه. وبكده تكون التركيبه خلصت. اشوفكم في فيديوهات جديده. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.